يا ربي دخيلك تسامحني، أنا معصبة كثير من صبري أفندي، كل شيء صار بسببه. شكله هالصبري أفندي حابك كثير. والله تسكتي، ماني طايقته. وليش بقى؟ الزلمة كثير منيح وبيخاف الله. حلي عني، لأنه ما كان ناقصني غيره. تخيلي اتزوج بعد هالعمر، أعوذ بالله. إيه حاجتك مريم حاجتك، أنا بعرف منيح ليش ما بدك تتزوجي. خير شو اللي بتعرفيه بقى؟ ما عم تقدري تنسي أجاويد بيك طليقك، صار لك 20 سنة مغمضة عيونك وماشية وما بدك تشوفي غيره. أنا؟ إيه؟ أنا ما عم بقدر أنسى؟ لك الله يصطفل فيه على اللي عمله فيني. ما فيني انسى قديش تعذبت بسببه، واكيد ما نسيتي يلي صار فيني اختي، عيب تحكي هيك. ما بكفي حرمني من بنتي وخلاها تربى بعيد عني، إذا نسيت عمايله ما بنسى هالشي. من كل عقلك بتقولي عم فكر فيه؟ بكرهه كره الموت، ندل وعديم إحساس. أصلاً الكره بيولد من الحب الكبير. شبكي أختي، أنا ما شفت حدا مثلك. نحن مشغول بالنا على أبي وأنتي ليكي وين عقلك وبشو عم تحكي؟ قلتي أبي؟ مسكين، أبصر هلأ وين بيكون؟